السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. منين كتشوفوا هنايا كنصور في الصالون، يعني فيديو مميز وفيديو مختلف على العادة ومختلف على الفيديوهات اللي موالفه كنصور لكم. فاليوم صراحة واحد الفرحة بزاف تلاحظوها في عيني، تلاحظوها في الصوت ديالي، في الهضرة ديالي. المهم اليوم وصلوني بزاف ديال الهدايا جد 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 مميزة اللي ما كنتش نهائيا متوقعاهم من عند صاحبتي في الخارج، هي ساكنة برا ديال المغرب. كنشكرها بزاف بزاف، بوسه كبيرة ليها، يا ربي تفرحها كما فرحتني وتعطيها اضعاف مضاعفه ديال هادشي اللي صيفطات ليا، وتفرحها بوليداتها يا ربي، ولي ليها عائلتها كاملة اللي عزيزه على قلبها، والله يفيض عليها الخير كما فرحتني انا ووليداتي هاد النهار. ما نكذبش عليكم واحد الفرحة كبيرة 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 بزاف. فاول حاجة هي كنشكرها بزاف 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 من القلب الخالص. اكيد غادي تشوف هاد الفيديو هذا واخا راني يوميا كنهضر معاها ويوميا كنتواصل معاها، فاكيد راني يعني شكرتها مباشرة، وواخا هكاك غادي نعاود نشكرها هنايا في الفيديو لحقاش كتستحق الشكر بالفعل. واحد اش غادي نقول لك، واحد الصديقة اللي اش غادي نقول لكم تحطيها على الجرح يبرى بهذا المعنى. واحد الصديقة صراحة اللي قلال قلال في هذا الزمان اللي تلقاو بحال هاد الناس هادو، فالله يخلي لها صحتها والله يفرحها ان شاء الله ويعطيها كل ما تمنات ان شاء الله. فكيف ما كتشوفوا اليوم لابسه هاد الجليليبه هذه حتى هي يلاه دابا يلاه مؤخرا وصلتني، هي وحده اخرى وواحد القميص، ثمنهم جد مناسب، وهذا وعجبوني انهم خفافين خفافين. لبستها بمناسبة هاد الخير هذا اللي جاني هاد النهار، وبمناسبة هاد الهدايا، وبمناسبة الفرحة، فعجبني نلبس شي حاجة اللي جديدة عمرني ما لبستها. المهم كي جاتني بعدا هي هذيك ياك عرفت نختار اللون، واخا صراحة اللوان ما بقاوش بزاف لحقاش كان الثمن ديالهم جد مناسب، طاروا بهم دغيا. يلا نبداو على بركة الله باش ما نطولوش في الفيديو، نوريكم هاد الخير هذا اللي قدامي غادي نشاركو معكم ان شاء الله. فاول حاجة باش شوية بشوية هاد الهدايا، المهم راني حطيتهم هنايا déjà فتحت الكوليات، فخاصني يوصلوني صراحة في واحد الوقت متاخر ديال الليل، وخاصني ضروري نفتح نشوف ياك ماشي حاجة هكا تهرسات ياك ما، المهم خاصني ضروري نفتحهم، ما نكذبش عليكم، يعني ضرورة احكام سمحوا لي وصافي. دابا ان شاء الله غادي نوريكم اول حاجة اللي هي التصبيطه. خدات لي هاد البانطوفه هادي، ولا ماشي بانطوفه، شنو كيقولوا لها؟ قولي لي شنو سميتها، انا راه ما كنشوفهم ولكن باش نقول لكم شنو سميتهم راني ما عارفاش. المهم هذه خلاص معروفة ديال هكا الخروج على برا، يعني ماشي ديال الدار. انا صراحة في الاول تسحبني واش ديال الدار، ولكن هي ديال برا. المهم هاد la marque هادي، المهم هنا غادي تشوفوا هدايا جد مميزة وهدايا قيمة وهكا cute وداكشي غزيول ومتيول، الله يحفظها صراحة ذوقها جدا جدا عالي، فشكرا ليها. هانتوما كتشوفوا كيفاش كتجي بحال هكا في هاد ال fourrure هادو، هاد la marque هادي بحال هكا زويونه، عرفتي فنه فنه، عرفتي راه واخا فيها هاد العلو هذا اقسم بالله ما كتحسوا به، كتلبسوها جدا مريحه بحال لابسين هكا سبادريه في رجليكم نيشان تماما، ما كتحسوش بهاد العلو وما كتحسوش بهكا بالخنقه فيها وهذا. فهي زوينة في وقيته ديال البرد. عطيوني الراي ديالكم ياك زوينة، عجبتني صراحة فنه فنه. وحده خلاص غير هكا ديال الدار، حتى هي بانطوفه ديال الدار، هذه ديال الدار زويونه وفنيونه، عرفتي هذا رطاب غزال غزال غزال، عرفتي عجبوني حمقوني هاد البانطوفات هادو صراحة. ما عمر ما داز عندي هكا بحال هاد البانطوفه، كنشريهم هكا هادو دابا اللي ولاو رطبين وداكشي، ولكن ماشي بحال هاد ال qualité صراحة. اش كندير لها هكا بحال كنقيس شي نيشان، بحال كن caresser مشمش بحال هكاك تماما نفس الاحساس، ولا شي قنيه كرطيطبه. المهم هادو بالنسبة للبانطوفات. بالنسبة السبرديلات ديال صيفطات لوليداتي هكا سبرديلات، اسلام صيفطات ليها هادي بحال هاد الشكل، هانتوما شوفوا كونفيرسا original، ها هي شتي كي دايرة غزاله غزاله، واخا صراحة جاتها كبيرة واحد شوية، يعني بحال قلتي اسلام كتلبس هكا 39، هذه 39 ونص، ولكن كتلبسها الا درت معها التقيشرات داكشي كتجيها زويونه هكا. خدات ليها صراحة جوج، هادي وحده راه déjà لابساها مشات بها المدرسة، نفس ال style، هي غير في البيض والكحل، هادي بحال بيج واحد شوية والثوب ديالها. فيه بحال شي كاروات صغيورين، يعني منقوش الثوب فيه، ولكن الاخرى بيض وكحل simple. الاخرى حتى هي زوينة، مع درتها مع الجين زرق جات كتحمق زويونه. قلت لها الا ما جاوش قدك انا غادي نلبسهم. بالنسبة لهذه ديال عمران، شوفوا ديال هاد la marque هادي ديال طومي، ياك طومي، بحال هاد الشكل فنيونه جاتو في الرجيله ما شاء الله، غزاله غزاله غزاله. وحده اخرى ديال نايك، نايك حتى هي original. وهذا ولبسها ما بغيتش نوريها لكم، ياكو هذه اللي باقا هكا ما ملبوساش وداكشي، فقلت ماشي مشكل نوريها لكم. شتي بحال هاد الشكل زويونه زويونه. عرفتي هذه كي جاتو في اللبسه جاتو كتحمق فنه. المهم هذه سبرديله، جوج سبرديلات عند عمران كيف قلت لكم، الثانية النايك. هنايا سالينا من التصبيطه، دابا غادي ندوزو لهذا واحد الزاز، واحد الحاجة حتى هي حمقيت عليها حمقيت عليها، خاصني ناخذ ليها شي لبسه هكا تجي معاه زوين زوين. واقيلا راه عرفتو. ترى زوين هذا ال sac بحال هذا الشكل هكا ديال هاد la marque هذا مايكل كورس، بحال هذا الشكل. صراحة اول مرة يكون عندي، كان عندي واحد ال sac بحال هكا ولكن ماشي original. صراحة زوين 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 كيحمق. هانتوما ندورو لكم باش تشوفوه كيف داير، غزال غزال. هنايا من الوسط راه يعجبكم تشوفوا كلشي détail. هانتوما شتي كي داير، فيه جويب هنا بحال هذا الشكل، بحال هيك زوين عجبني. المهم هذا ال sac نردو في هذا ال sachet ديالو بحال هكا. كنشوف شنو غادي نوريكم عاوتاني، ياك. المهم حتى تقولي لي اين حاجة اللي عجباتكم بزاف. انا لحد الان عرفتي كلشي عجبني، كلشي بدون استثناء. نوريكم الوريضات غزيولين قبل ما نوريكم حوايج اخرين. نوريكم واحد الوريضات اللي كيحمقوا كيحمقوا كيحمقوا. شوفوا لي على هاد الورد، كاين هاد المجموعة، هاد المجموعة هادو بوحدهم. هانتوما شوفوا الله، عرفتي كيحمقوا بحال تقولوا طبيعيين. المهم هاد الشكل هذا عندي واحد ال vase طويل ان شاء الله يجيو، مازال ما جربتهمش، غادي نجربهم فيه وان شاء الله نشاركهم معكم كيفاش غادي. كاينه هاد المجموعة هادي، هاد المجموعة راه déjà درتها في هاد ال vase، شوفوا كي جات هادي. كاينه هاد المجموعة هادي، يا سلام يا سلام يا سلام، شتي كي جات كتحمق، ياك. عرفتي تقول ورد طبيعي، هو مصنوع هكا بعناية يعني باش يبان بانه طبيعي تماما. شتي زويون، درتو في هذا ال vase هذا ديال ايكيا بحال هذا الشكل، جا غزيول، حطيته هنا نيت فوق الطابله. هذه المجموعة الثانية ديال الورد، وهذه المجموعة هذه غتقولوا راه ورد طبيعي 100%. شوفوا شوفوا عرفتي كيحمق كيحمق كيحمق. شتي كي داير، كاين فيه هاد اللوين وكاين فيه هاد اللوين الموف وهذا. المهم 4 ديال اللوينات، وحده في الاحمر وحده في الموف وهذه في الابيض. عرفتي شنو فيه؟ بحال الشوك، الا حطيتو يديكم على هاد الساق ديالو كيجي بحال الشكل ديال فيه الشوك كيدق، والملمس ديال الورد داير بحال داير بحال، المهم بحال جديتو الورد طبيعي وكتقيسو فيه نيشان نيشان. عرفتي كيحمق. الله يجعل ان شاء الله يا ربي حياتها كلها ورد في ورد ان شاء الله يا ربي. وهاد الجويجات هادو شو كي دايرين تيحمقوا، ياك زويونين. هادو كتزيدوهم هكا اما مع المجموعة الاولى ولا مع المجموعة الثانية، كيجيو فني، باستثناء هاد المجموعة هادي اللي وريتكم اللي دايرة في ال vase. هادوك لا، هادوك كيجيو هكاك بوحدهم زويونين. المهم هادو عجبوني، عرفتي كيعجبني هاد الورد هذا هكا الصناعي، ما كيحتاجش واحد العناية كثيرة. دابا الورد الاخر كنحماق عليه، كنجيبو كيدوز لك ديك 3 ايام زوين هكا صافي، من بعد تيبدا يدبال، تيولي هكا حالته ما كاين ما تشوفي فيه، صافي كتلوحيه. هذا لا، هذا كل نهار كتشوفيه عرفتي كيجيك مبهج وكيجيك زويون، خصوصا الا كان هكا قريب للطبيعي. وعندنا هاد الجوج هادو، شوفوا هاد الكويسات، شوفوا شوفوا كيحمقوا كيحمقوا هادو. شوف فينا ولا عمر هذا ديالي. الا قلتو كيشجعوا على الشريب، كيشجعوا على الشريب بامتياز. شوفوا انا ماشي من داك النوع اللي كنشرب الماء بزاف. ولكن هادو اشنو وليت غير كندور وكنشرب، كندور وكنشرب، عرفتي كيحمقوا زوينين زوينين زوينين، تيحافظوا على الماء هكا، واللي كيدير sport زوين ليه تخرجي هكا كيبقى الماء، داك الماء هكا بارد وزوين. فهذا ديال عمران، هذا ديالي، واسلام ما عرفت فين دارت ديالها. المهم غير باش نوريكم هكا، فجابت ليا وجابت لعمران واسلام، زوينين ياك، عجبوني صراحة والله الا فنين فنين فنين. شتي كي دايرين من الفوق بحال هكا، وفيهم ال paille وكيتسدوا الا بغيتو تسدوهم هانتوما بحال هكا كدوروا هذه هكا، الا بغيتو تشربوا مباشرة من هنا، ولكن الاغلبية كي ال paille حسن. صافي هكا وكيتسد بحال هذا الشكل. صافي دابا ما كيخرجش الماء، ومن الداخل نوريكم كيفاش داير حتى من الداخل. زوينين هادو، انا كنت كنشوفهم هكا في les vidéos داكشي. هانتوما شوف كي داير من الداخل، شتي داير بحال الشكل ديال ال inox، كيحتفظ على بحال الترموس هكا ديال ال inox، كيحتفظ على الماء بارد. هادو غادي نحطهم هنايا. شنو اخر؟ غادي نوريكم حوايج اخرين. اي طاحت واحد القرعة، ماشي مشكل، ما وقع عليها والو. غنوريكم واحد الديكورات حتى هما زوينين عجبوني، ومازال ما عرفتش صراحة فين غادي نديرهم. تنشوف واحد الحيط هنا نقدر نديرهم فيه، المهم نوريهم لكم ديك الساعة نشوف. كاين هاد الفراشات هكا بال doré زوينين هكا، نشوف كيف كيديروا التعليق، والله مازال ما عرفتش. فيهم ديك البلاصة ديال التعليقه هكا كتكون الخرصه وكتعلقوا فيها. كيف قلت لكم كاينين هاد الفراشات، كاينين هاد الوريضات زويونين، هادو بحال الشكل ديال الحديد هكا في الذهبي. وكاين هاد ال motif بحال هاد الشكل هذا، شوف كي كيجي غزالين هكا هكا، بغيتو ديروا فيهم شي تصويره، المهم زويونين. هنايا نشوف شنو غادي ندير، شي كتابه شي تصويره مازال ما عرفتش. المهم هادو هما الديكورات بحال هاد الشكل هذا. وهادو كارطابلات ديال اسلام، جابت ليها هاد الجوج هادو ديال لوفيس وديال بيما بحال هكا زويونين هادو جوج. راه نشوف واش هي هزات شي واحد، لا ما عمرها هزات، عمرها اللي هزات هذا. كاينين هادو فيهم جوج جياب زوينين. هادي فيها la trousse ديالها في الجنب، شتيها هادي فيها هكا la trousse. وعمران هادي عرفتي واعرة، هادي عجباتني زوينة هادي. وهادي هكا اللوين ديالهم تيحمق، عرفتي عندها الذوق زوين بزاف هادي وهادي. المهم كيبانوا لكم مزيان ياك هكا حتى هما فيهم هكا جوج جياب، وفيهم هنا على حسب ال PC بحال هذا الشكل هنا على حسب ال PC صراحة. وفيه واحد الجيب اخر هنايا يعني جوج، واحد en face مع الاخر بحال هكا، وعاد هذا اللي على برا. هادو ينفعوهم هكا في السفر، ينفعوهم في المدرسة على طول العام، يستعملوهم العام الجاي تبارك الله. هادو ماركات حتى هادي ب la trousse ديالها. كاينه هاد المقله هادي بحال هاد الشكل هذا، فيها هاد الربعه ديال البلايص زوينة، الكرانيت ديالها زوين وثقيله ثقيلة. وهذا ممكن يدار البيض، ممكن يدار البانكيك، المهم استعمالات عندها متعددة. البغرير هكا بغريرات صغيورين، واخا انا ما كيعجبنيش داك البغرير يكون صغيور بزاف، ولكن كيقضي الغرض انكم تصايبوه بسرعة، يعني كديروا ربعه د البغريرات ماشي بحال هذه. زوينة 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 عرفتي. وكيف قلت لكم الكرانيت ديالها زوين من النوع الممتاز. وكاين هذا ديال الشعر، الفوطه هكا ديال الحمام زوينة، كتمص الماء مزيان، كتجي مع هذه، راه كانوا ملاصقين مع بعضياتهم، غير دابا تفرقوا ليا نتوما. شتي هادو باش كانوا مشدودين هكا كيجيو باندا مع هذا ديال الشعر. هادو وحده الاسلام وحده ليا. وهاد الليغات هادو ديال الجرده، فكتشوفني ديما كنخرج برا كنخدم هكا في الجرده وداكشي، فخدات ليا هاد الليغات هادو خاصين بالجرده. هنايا هذا الثوب ديالهم ولا هذا بحال قلتي حرش واحد شوية، وهنايا ملس فيه هاد الوريضات بحال هاد الشكل هذا. هادو الليغات ديال الخدمة، ماشي ديال الماعن، ماشي غير ديال هكا ديال الجرده ديال برا ديال المهم على برا ديال النباتات العناية بالنباتات والاشجار وهذا الشيء. شنو اخر هنايا؟ كاينين هاد les masques هادو ديال هاد الماركة هادي Garnier. المهم كاينين بزاف، كاين ديال الورد، كاين ديال الرمان، هاد الشكل هذا ما عرفتش ديالاش، ديال ال aloe vera واقيلا. المهم سيروم هكا. المهم هادو les masques هكا ديال الوجه. كاين حتى وحدين ديال vitamine C كداروا هنا تحت العين، الصفر ديال Garnier حتى هما كاينين، وكاين درتهم هكا في الثلاجة، خصهم يبقاو هكا في الثلاجة. هاد les masques شوفوا ليا هادو palettes زوينين زوينين زوينين. كاين هادي وكاينه هادي، غادي نفتح قدامكم وحده باش تشوفوها. عرفتي عجباتني خصوصا اللون ديالها. شوف ها هي تجي بحال هكا، زوينة زوينة زوينة. سميتها Hollywood Dreams، ولكن هنايا Bon Voyage make-up set Bon Voyage، ماركة ديال Bon Voyage Hollywood Dreams. كتجي دايرة بحال هكا، هما راه مختلفين. كاينه هذا الشكل، هادو الالوان ديالها ترابيه، هذه فيها الالوان، وهادو شوية ترابيين الالوان ديالها، يعني مختلفين مع بعضياتهم. هانتوما الالوان اللي فيها هما هادو بحال هكا، زوينين، الوان ترابيه. شنو اخر كاين؟ هاد الديكور هذا زويون هذا. عرفتي شنو قالت لي؟ الا بغيتي ديريه في هاد الكليسه اللي كاينه على برا اللي درت هكا بالقصب، قالت لي الا بغيتي تعلقيهم من الجناب، كاينين جوج، كاينه هادي وكاينه هادي بحال هكا. هادي تبزطات واحد شوية شتيها، ولكن دابا نقادها بحال هكا، وكيخدموا بحجر بحال هاد الشكل، زوينين هادو. déjà درت فيهم الحجر باش نوريهم لكم، واخا ما غاديش يبانوا مزيان اللون ديالهم حتى الليل. ها هو شحال زوينين كيحمقوا، قريب لهادشي اللي لابسه الالوان. هما كيجيو طوالين، دابا غير شاده وحده في وحده، normalement كيجيو بحال هكا. هادو تشوفهم اسلام غادي تبغيهم في بيتها، غتقول لي ماما خليني نديرهم في بيتي، حيت ما شفتهمش وهما مشعولين. ها انتم شفتي واعرين ياك، هاتي كيحمقوا، عجبوني هكا. ها انتم راه واخا ضرب الضو، كاين الضو زايدين مضويين. دابا تشوفيني ان شاء الله دايرة شي كليسه ودايره هاد الضو ياك، خصوصا في رمضان هادشي كيجي زوين في رمضان. الغيام سبحان الله العظيم، يلاه كانت الشمس ولا الغيام. عجبوني بزاف. وال LED دابا نوريه لكم في البيت ديال الاسلام، داك ال LED هكا شريط درتو حدا البيرو ديالها، جاها زوين. صافي ها هو هذا نيت، ها هو شتي بحال هذا الشكل. الضو تتلصقيه فيه scotch double face، وكتلصقيه في اي بلاصة بغيتي، وكيعطي ديك الاضاءه، فيه الالوان، فيه كيشعل ويتطفى هكا بغيتي. المهم كيما بغيتي ديري ليه في الخضر، الموف، الصفر، الابيض، زوين زوين عجبني. المهم هادو جوج ان شاء الله ندير لهم شي جليسه زوينة. شنو غادي نوريكم دابا؟ نوريكم هذا السيروم ديال Elseve، زوين هذا السيروم. هذا soin ديال الشعر الجاف، هذا ما يصلحش الاسلام، انا شعري ناشف، اسلام شعرها داير دهني شي شوية، ما غاديش يصلح ليها. زوين. هنايا نوريكم هذه، تقريبا راه تكونوا عارفينها غير تشوفوها. المهم هذه كتحيد داك شنو سميتو، داك التحباب اللي كيكون في الصوفه، اللي كيكون في التواب، شي حاجة بعض المرات غير كتلبسيها دغيا كدير ديك الحبيبات بحال هكا، فهذه كدوزيها بحال قلتي الماكينة الحسنة ديال الحوايج نيشان هي هذيك. مازال صراحة ما جربتهاش، عاد غادي نجربوها نشوف كيفاش دايرة. نصر غير ما تكونش تهرسات، حيت مازال ما شفتهاش كاع. نشوف. صافي كتجي مع الحجر ديالها، ها هما جوج حجرات، صافي كتركبوا فيها الحجر كديروا صافي كتبغى بحال هكا، كتحيدوا دوك الحبيبات اللي كيكونوا في الحوايج. هذا شوفوا هذا النشار ديال الحوايج، ها نتوما ها هو شتي، غير هذا باش زوين، كديروه وكتحيدوه، يعني تساليو النشار ديال الحوايج صافي، تحيدوه واحد الجهة ويمشي يبقى باين غير بحال شي بحال هكا، يكون باين غير بحال هكا مسدود، يعني دوك الحبال وداكشي ديال النشار ما غاديش يبقاو باينين. زوين زوين بزاف، شفتوهم زوين، عجبني صراحة. ها هو بحال اش داير بالحق، هذا ما كيهزش داك الحوايج هكا الثقال ولا غير الخفاف، هكا حويجات خفافين وداكشي. كاينين جوج، كاين هذا وكاين واحد اخر. شنو اخر كاين؟ هاد ال LED، هاد ال LED هادو ديال الطاقة الشمسيه، غادي ان شاء الله نضوي هنايا على الدار، على الدورة ديال الدار. كاينين هنايا جوج باقيين عندي لهيها، شي وحدين ما جبتهمش كاملين، غير باش نوريكم هكا. كاين هاد المستطيل وكاين هذا مربع، وكيخدموا هكا بالطاقة الشمسيه، زوينين بزاف بزاف صراحه. هادو عمليا محتاجاهم هنايا في هاد البلاصة هادي. الا عقلتوا، واحد المرة نيت راه كنت قلت لكم عندي واحد هنايا كبير شي شويه، يعني كيضوي لي على هاد المساحة كاملة قدام الدار، وعندي واحد لهاد الجهه، وهادو دابا غادي يزيدوا يضويو ليا البلاصة كامله. الله يضوي عليها ان شاء الله، هاد الصديقة ديالي الله يضوي عليها دنيا واخره يا ربي. صراحة فرحتني بزاف بزاف، والله العظيم، عرفتي راه ما نقولش لكم الفرحة ديالي. حنا مازالين. كاين هاد الشامبوان هذا زوين. كاين صراحة واحد الشامبوانات اخرين ما جبتهمش، المهم شامبوانات وداكشي. المهم كاين شي حويجات اخرين، ما بغيتش هكا يجي فيديو طويل نبقى نوريكم غير حاجة بحاجه. المهم كاين هذا، كاين واحد اخر ديال pharmacien، ديال la pharmacie هكا طبي، شامبوان طبي حتى هو. المهم غير وريتكم وصافي. كاين هذا، كاينين هاد الروايح اللي اكيد بزاف منكم غادي يكونوا عارفينهم، هادي La vie est belle. صراحة هادو ما عمري ما يعني ما عارفاش البارفان ديالهم كيفاش داير، ولكن معروفين، يعني معروفين، معروفة la marque ديالهم ديال Lancôme. وكاين هاد بارفان هذا زوين زوين زوين، هذا معروف معروف، Opium، Black Opium، زوين حتى هو ديال هاد la marque هادي. نفتحو حنا شنو غنديرو في هاد الفيديو؟ غير كنفتحو، ياك؟ كنفتحو، مازال ما فتحتهمش، هانتوما راه باقيين بالبلاستيكه ديالهم. تنقول حتى نصور معكم فيديو وعاد نفتحهم ونشمهم. عرفتي اوه كان l'emballage خلاص فايته، شايفاه؟ ها هو بحال هكا. شوفوا الرائحة كيفاش دايره، هي الريحة غادي تبان. اوه زوينه، مجهده مجهده، واعره. ما عرفتش فين شامة هاد الريحه، شامها فشي بلاصة هاد الريحه، والله ما نعرف شامها واش كانت عند شي حد، حيت دابا خويا كيجيب ماما بارفان، سهام حتى هي، وما عرفتش وقيلا شامها يا اما في ماما يا اما في سهام. المهم هادي Black Opium زوينه، واو واعرة واعره. هادو خلاص marque ديال parfum original. كاينه هادي حتى هي من نفس الماركه، لا ماشي من نفس الماركه، هادي ديال Lancôme La vie est belle. نفتحوها نشوفو حتى هي كيفاش دايره، واخا باقي هاد الريحة هادي الجهده فنيفي. نشوفو هادي، بسم الله بسم الله، اكتشفوا الرائحة ونكتشفوا حتى ال emballage كيفاش داير. اوه بحال هادشي اللي لابسه، واعرة واعرة واعره. شوفوا البابيون، هي هي هي، حلقوا عليها هادي، زوينة زوينة زوينه، عجباتني. بعدا emballage عجبني انا، مازال حتى باش شميتها. انا كنشوف الريحه، l'emballage ديالها كان هادي بحال صيفيه. ندير هذا ديال يدي باش تخلطش ليا مع الاخرى. بسم الله، نشوفوا. واعره، اوه والله الا واعرة صراحه، واو. من الروايح اللي كيعجبوني صراحة نشمهم هما هادو. شوفوا انايا ما كنشريش روايح original، يعني باش نكونوا متفقين ما كنشريهمش، ولكن كيعجبوني واحد النوع ديال الروايح. ما كيعجبونيش هادوك اللي مجهدين بزاف، لا، كيعجبوني هادوك اللي كيبقاو وكتبقاي كتشميهم خفيف هكا، مرة مرة كتحركي كتشميهم، بحال هاد الشكل هذا ديال هادي. واعرة هادي، حمقاتني حمقاتني هادي. وقيله الصيفية واقيله، وهادي هادي وقيله ديال البرد، شكيت انايا. واو واو واو، خطيرة خطيرة هاد الريحه، والله العظيم الا واعره. شكرا اختي، شكرا بزاف بزاف، شكرا بزاف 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 على هاد بارفان، واعرين واعرين، خصوصا هادي عرفتي حمقاتني هادي. واعرة واعرة زوينه، الله يريحها ان شاء الله في الجنة يا سيدي يا ربي. زوينين زوينين هاد الرويح فني. ما توقعتش هذه صراحة تكون بحال هكا، واخا زعما كنسمع باللي ال parfum d'origine تيكون زوين زوين، يعني تيكون البارفان ديالو تيبقى تيكون هكا كتعشقيه، غير كتشميها صافي كتقولي لا لا خاصني نجمع نمشي نشري هذيك البارفان. واو واعرة، عاد عجباتني. والبارفان كل واحد وذوقو، كاين اللي كيعجبو الحاجة هكا القاصحه، كاين اللي كيعجبو الحاجة ديال بحال هكا الفانيلا، les fleurs، كل واحد وشنو، كل واحد واختيار ديالو. كاينه هادي ديال الفازلين زوينة ديال ال peau sèche على ما اعتقد، ديال الترطيب، هادي بامتياز زوينة زوينة بزاف. هادي الفازلين فيها شحال؟ فيها 600 ml. وندوزو دابا الحصة ديال غادي تكون قشعتوها هادي ياك. وندوزو دابا الحصة ديال هادشي ديال السقاطه وهادشي ديال الوليدات اللي كيحماقوا عليه الوليدات، وحتى انا من الوليدات حتى انا كيعجبني هادشي هذا ديال السقاطه. هادي بعدا كتحمقني هادي، واخا حارة بزاف كتعجبني هادي، راه عقلتو عليها حتى هي فاش كانت غتجي سهام من ماليزيا جابت الاسلام، اسلام عزيزه عليها هادي، داكشي علاش جابتها لي، قالت لي اسلام عزيزه عليها نجيب ليها هادي. هادو يلاه خرجوا جداد ديال الكاس، فجابت هادي وجابت حتى الاخرى، ها هي قدامي كنقلب عليها. هادي جبت لهم، راه هي وحدين الاخرين راهم لهيه. المهم غير باش نوريكم وصافي. هادو زوينين ديال دودات ديال كوريا. غير هاد ال rose هادي جابت ليها هادي حيت عرفاتها كتعجبها، ديال كاربونارا مجهده في الحار، حار ديالها بنين، واخا هكاك حار ديالها بنين زوينة كتعجبني. كنقول لاسلام هكا زيدي عليها مثلا شي بيضة ولا شي حاجة باش كتاكل بعدا شي حاجة زوينة، واخا هاد الرامن معروفين انهم زوينين. كاينه هاد المايونيز بحال هكا، وكاينين وحدين اخرين صراحة راهم في الثلاجة هاد الشكل هذا، وكاينه علبة ديال بلاستيك بحال هاد الشكل. والمايونيز ماشي المايونيز، هذا الكيتشوب هاد الشكل هذا، والمايونيز بحال هكا. عرفتي هاد المايونيز عرفتي راه واعرة حريريه حريريه، كتاكليها ما كتحسيش بها نهائيا، كتقام خفيفة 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 زوينة، عجبتني صراحة. راه déjà فتحناها وخلاص. هاد الكيتشوب هذا شوفوا ليا، هادي كاينه هادي الشوكولاتة ديال دبي، هو هذا بحال هكا. هذا شوفوا ليا، هذا اول مرة صراحة كنشوفو، ما عرفتش كيفاش غادي يكون فيه. هادي اش كتقول الصوفه اولا غزل البنات من الداخل بحال هكا. هذا مازال صراحة ما جربتوش، بحال هكا عادي. المهم والداخل فيه ديك غزل البنات، الصوفه ديال غزل البنات مع ال pistache. دابا ملي نخرج هاد الشوكولاط هكا ديال الكنافه، يبقاو دابا يديروا في وسط من الشوكولاط بزاف ديال الحوايج بحال هكا. وهنايا كاينين هاد الاوراق هادو ديال الروز بحال هكا، هادو الاوراق ديال الروز زوينين صراحة. اي حاجة مهم تعمروها بها، ديروا معاهم الصوص كيتكالوا، اما كتقليوهم. هادو فايته مجربه بهم هكا بحال الشكل، كيجيو بحال الشكل ديال les nems، كيجيو زويونين صراحة كيعجبوني. وكاينين هادو اوراق ديال النوري ديال السوشي، حتى هما زويونين صراحة كيعجبوني بزاف. كاين هاد الشوكولاط هذا مع هاد la sauce، هادو ديال اللوطوس، هاد la sauce ديال اللوطوس هادشي كيحماقوا عليه الدراري. وكاين هذا ديال الصوص هكا ديال الشوكولاط، يقدر يدار في شحال من حاجة، يديروا الواحد في ال glace، تقدر ديروه في ال glace، تقدر ديروه في الكريب. انا اغلبية هذا ما غاديش نستعملو صراحة في ال glace، ما كنشريش انا ال glace بزاف. هذا غادي نستعملو ان شاء الله في ال crêpe، ال pancake، داك شنو سميتو ال gaufre، حتى هو غادي نصايبو ليهم، كيجي زوين فيه بحال هاد les sauces هادو. وكاين هاد الكوس ديال ال vanille، هذا ال vanille، كوس ديال ال vanille الحقيقي ال original، هذا اللي تيكون في الشجرة ديال ال vanille. هذا هو داك العرق ديال ال vanille بحال هكا، تتفتحيه وكتلقاي في وسط منه واحد الحبيبات صغيورين، كتكرطيهم كديرهم هكا في الكريم، كديرهم في اي حاجة. المهم هادشي خاص بال pâtisserie، كتنسمي به هكا les crèmes. كاينين هنايا في وسط هاد القريعه هادي ثلاثة ديال les gousses ديال ال vanille. كاين هاد اللوطوس هذا اللي كيدار في التشيز كيك بحال هكا. كاين هاد هذا ديال الحليب اللي كيدار في هذا مع الحليب، شو سميتو، نيسكويك. هاد ال fraise هو ماشي poudre cacao. كاين هذا ال poudre cacao بحال هكا. هاد الماركة هي نفسها ديال هادي قبيله، نفس هاد الماركة هادي ونفسها ديال هاد الشوكولاط هذا ديال الدهن، نفسهم. زوينين. هذا poudre cacao حتى كيفطروا به الوليدات الصباح، زوين بزاف. لقيت فيه مدعم ب10 ديال les vitamines، فيه الكالسيوم، مغنيسيوم، فيه بزاف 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 ديال les vitamines. صراحة زوين هكا للوليدات، وحتى المذاق ديالو محلوش بزاف، زوين. كيف قلت لكم كاين مع هاد الشوكولاط هذا ديال الدهن راني وريته لكم، وكاين هاد الخيلوطه هذه ديال هاد البسكويات les marques كاملين هنايا جامعينهم في mini biscuits هكا، كيجيو زويونين بحال هذا الشكل، وهكا الحجم عائلي زوين بزاف. بالنسبة لهادشي ديال النظافة كاين هذا اللي الريحة ديالته عاطي عاطيه في المكان، عرفتي ريحته مجهده مجهده. هاد الحبيبات هادو كيداروا في الماكينه، كيخليو الحويجات هكا الريحة ديالتهم fraîche وكدوم مده طويله، يعني ما كتوقفش، كتبقى دائما هاد الريحة فيهم، واخا كتلبسيهم وتعاودي وتعاودي كتبقى دائما فيهم. سبحان الله العظيم هاد الريحه، عرفتي راه مجهدين مجهدين. كاينين حتى وحدين اخرين راه غير بغيت نوريكم. ودوك les capsules هكا ديال صيفطات لي، دوك الكابسولات ديال الماكينة ديال الماعن، les capsules ديال الماكينة ديال الصابون، ديال الصابون مشات لي السميه. هادو زوينين صراحه، ريحتهم مجهده مجهده بزاف. شنو اخر؟ نوريكم اخر حاجة، هي top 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 top، زوينة زوينة بزاف. درت ليها بلاصتها، قديت ليها بلاصتها، غادي نوريها لكم دابا ان شاء الله. فيلا تشوفوها محطوطة في بلاصتهم. وقبل ما غادي تشوفوها قولوا لي شنو التوقع ديالكم، شنو غادي تكون هاد الحاجة هادي. يلا نمشيو نشوفو. ترى هذه هي المفاجاة الكبرى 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 والهديه الكبرى الكبرى. عرفتي غزاله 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 غزاله، حمقتني هاد la machine هادي الزوينة معمر. صراحة كانت في بالي غادي تكون عندي بحال هاد la machine ديال القهوه، مع عمري صراحة جات حتى في الخيال ديالي ولا في الحلم ديالي، ما عمري توقعت تكون عندي بحال هاد الماكينة هادي. زوينة زوينة بزاف، عمليه، والناس اللي كتعشق القهوة ففيها هنا بزاف ديال الانواع، من بينهم الكابوتشينو اللي كنعرف انايا نص نص. قولي صافي هادشي اللي كتعرفي. المهم هادشي هنايا بزاف ديال القهوة هنايا، حتى الحليب مع الشوكولات. هيا ان شاء الله نجربوها مع بعضياتنا. زوينة زوينه. هادو les capsules ديالها، وهنايا كديروا الحليب باش كيخرج داك la mousse في كابوتشينو ولا في شي نوع واحد اخر. صافي، وهنايا خلاص فين كتكون الكبسول ديالها. انا صراحة déjà فتحتها باش نشوفها واش وصلت هي هذيك مقاده وداكشي، ياك ما مهرسه ياك ما شي حاجه. صافي، وحطيتها هنايا باش ما تكرفش. جات في l'emballage ديالها، وهذه هنايا ممكن تحيد على حسب الكاس الا كان كبير ولا الا كان صغير بحال هكا. زوينة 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 زوينه. حطيتها في هاد البلاصة بحال هاد الشكل هذا، حمقاتني حمقاتني حمقاتني، زوينة زوينه. و surtout هاد اللون الابيض، ما شاء الله ما شاء الله، جا تيحمق. هذه هي الهدية اللي قلت لكم، عجباتني عجباتني بزاف بزاف بزاف. صراحة ما توقعتهاش بالمرة بالمره، كانت مفاجاة غزاله غزاله غزاله. عرفتي حتى ما صدقتش ما صدقتش. دابا ما كاين غير الصباح نفيق الواحد كويس ديال القهوه، يا سلام داكشي الرفيع. ياك بعدا نوريكم ال LED اللي لصقات اسلام كيفاش جاها في البيت. انا ما غاديش نشعل الضو باش يبان لكم هكا الضو ديالو كيفاش داير. ها هو شو كي جاها، جا صراحة زوين هنايا، عجبني. ممكن هذا تحكموا به بهذا بال télécommande هذه ديالته، فيه الالوان اللي بغيتو بحال هكا. نرجع شوية للبعيد، كيدار تا الشكل هكا يبقى يدير الاشكال. ولكن اللي عجبني انا وتا اسلام عجبها بزاف هو هاد اللون هذا، عرفتي مضوي مضوي البيت كامل، زوين زوين بزاف عجبني. هي اللي اختارت تلصقو، قالت لي فين نلصقو؟ قلت لها ديريه في البيرو، قالت لي لا نديرو هنا الفوق باش الا شي مرة كنت كنكتب ولا شي حاجة يضوي عليا. صافي هو هذا. كانوا هادو هما الهدايا اللي صيفطات ليا صاحبتي، وريتكم. هادشي كامل صراحة شكرا ليها من القلب من القلب من القلب. يا ربي تفرحها دنيا واخره، تفرحها بوليداتها، الله يهدي لها وليداتها ان شاء الله وتفرح بهم ويحقق لها ربي يا ربي داكشي كامل اللي كتمنى يا ربي يحققه ليها ان شاء الله في العاجل ان شاء الله. وكنشكرها مرة اخرى على هاد الهدايا هادو الجد جد جد الرائعة وجد مميزة والله العظيم. صراحة ما توقعتش بالمرة غادي يجيوني بحال هاد الهدايا هادو. شكرا ليها من القلب الخالص، كنشكرها بزاف بزاف بزاف. الله يفيض عليها الخير اكثر من هذا الخير، والله يعطيها اضعاف اضعاف مضاعفه ان شاء الله. واي حاجة خداتها ليا من هذا الشيء باين فيها داك الحب وداك التقدير وبرات بيا بزاف بزاف بزاف. ربي يكبر بها ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله ردوا ليها في ساعة الخير ان شاء الله. فكنشكرها مرة اخرى. وهنايا غادي نوصلوا لختام هذا الفيديو هذا، فكنشكركم على حسن المتابعة، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم على نفس القناة كريمة ربة البيت. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة وتصبحوا على الف خير.